السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في لو موديول Gestion de la relation client. Alors سبق وشفنا la première partie، شفنا فيها la définition ديال GRC، les démarches de GRC، أيضا الماركتينغ دو ماس والماركتينغ ريلاسيونيل والفرق بيناتهم. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي سبق ودرنا راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات ديال لو موديول وبالترتيب. اليوم ان شاء الله غادي نبداو لا بارتي ديال لو كليون، غادي نشوفوا لا بيراميد دي كليون، لو سيكل دو في كليون، ايضا لي زيتاب دو لا بروسبكسيون، واخر حاجه اللي هي لا فالور كليون غادي نخليوها حتى الفيديو القادم ان شاء الله باش نخدموا فيها واحد التمرين. دونك نبداو لا بارتي ديال اليوم. اول حاجه غادي نشوفوا هي لا بيراميد دي كليون، يعني الهرم ديال لي كليون، حيت كنعرفوا حنا مثلا هرم الاعمار كتكون في لاباز الاطفال مثلا اللي عندهم ما بين 0 سنه و5 سنوات وغادي وكيطلع حتى كتوصل هنا لاكثر فئه عمريه. هذا هو نفس الشيء اللي غادي يكون عندنا في هذه البيراميد دي كليون. لتحت كيكون عندنا لو سوسبي. لو سوسبي يعني ماشي باقي ما ولاش كليون، يعني مشتبه انه يقدر يكون ان كليون، هذا سي ان سوسبي. من بعد كيجي ان بروسبي فروا. لو بروسبي فروا كيكون اكثر من لو سوسبي، يعني البروسبي فروا يعني كاين واحد الحظ انه غادي يشري من عندي، ولكن كيكون قل من لو بروسبي تياد. تياد يعني كنقولوا دولو تياد، يعني الماء الدافئ. دونك هاد البروسبي بحال يعني ما بين وبين. لو بروسبي شو يعني ما بقى ليه والو يولي ان كليون. اي لو كليون هو اللي كيشري من عندي وكيكون ديجا شرا شي حاجه من عند الشركه ديالتي. دونك هذا هو الهرم ديال لي كليون، كيبدا بلو سوسبي، تابعوا لو بروسبي فروا يعني بارد، لو بروسبي تياد يعني دافئ، لو بروسبي شو يعني كاين انه يقدر يشري من عندي، اي من بعد كيولي ان كليون هو لو سومي، هو القمه ديال هذا الهرم. غادي نشوفوا اون ديتاي لا ديفينيسيون ديال كل تيب ديال مثلا كونتاكت في لا سويت. دونك هنا ملي كيكون ان سوسبي كتكون جوست ليدونتيفيكاسيون، يعني حنا يلاه كنتعرفوا على داك لو سوسبي، كنشوفوا واش غادي يبغي، يعني هنا باقي ما درنا مع حتى شي حاجه، كنديروا غير دي ريشيرش. ابري كتجي لا كاليفيكاسيون، يعني هنا كنبداو واحد العلاقه مع هذاك لو بروسبي. دونك كو سوا افيك لو بروسبي فروا ولا البروسبي تياد ولا البروسبي شو، يعني مع هاد لي بروسبي كتكون اون كاليفيكاسيون، يعني كنشوف هذاك واش غيولي ان كليون ديالي ولا لا. من بعد ملي كيولي ان كليون كتولي عندي معاه اون ريلاسيون، ايضا لو سيرفيس ابري فونت. دونك هنا كتولي عندي معاه اون ريلاسيون. دابا كيف ما قلت لكم غادي نشوفوا بالديتاي شنو كتعني كل وحده من هاد لي تيب دو كونتاكت. غادي نبداو بان سوسبي. Le suspect, c'est un contact susceptible d'être intéressé par l'offre, mais aucune démarche commerciale n'a été entamée avec lui. يعني هذا واحد الكونتاكت اللي عندي انا في لا باز دو دوني ديالي كشركه، اللي من المحتمل انه يكون انتريسي بلوفر اللي كنقدم المنتوج ديالي، داكوغ، ولكن باقي ما درتش معاه اون ديمارش كوميرسيال، يعني باقي ما درتش ليه اون بروبوزيسيون كوميرسيال. دونك هذا هو لو سوسبي. Le prospect, c'est un contact avec qui l'entreprise a entamé une démarche commerciale. يعني هو واحد الشخص اللي شركه بدات معاه اون ديمارش كوميرسيال، بحالاش مثلا كصيفط ليه واحد لوفر ديال واحد البوبليسيتي في الايميل، هذا راه بدات معاه اون ديمارش كوميرسيال، بحال كدير ليه ديمارشاج، يعني كتجرو عندها. دونك هنا غادي نشوفوا الفرق ما بين لي 3 types de prospect. Donc le prospect froid, il a réagi favorablement à une démarche commerciale, mais il n'a pas encore accepté le rendez-vous. هنا غادي نعطيو واحد المثال ديال مثلا واحد المحل كيبيع الحوايج. دونك صيفطتي ليه واحد البروبوزيسيون باغ ايميل، صيفطتي لك داك البروسبي، صيفطتي ليه واحد الاشهار انك دير واحد البروموسيون في هذا التريكو هذا ولا في هذا التيشيرت، داكوغ. هذاك لو كليون il a réagi favorablement à une démarche، مثلا يقدر يكون كليك على هذيك اللين وشاف لي برودوي ديالك، ولكن il n'a pas encore accepté le rendez-vous، يعني باقي ما قررش انه يجي عندك يشري داك التيشيرت. لو بروسبي تياد il est favorable à l'offre، يعني عاجبو هذاك l'offre اللي انت قدمتي ليه، mais il n'est pas totalement convaincu، يعني باقي ما اقتنعش انه داك البرودوي راه غادي يشريه من عندك ولا لا. ايضا كاين un prospect chaud، il est très favorable à l'offre mais sans concrétisation d'achat. هاد البروسبي شو تقريبا بحال لو كليون، غير هو باقي ما شراش. دونك هو فريمون فافورابل، عجبو لوفر، سولك على الثمن، صيفط لك كي دوموندي دي انفورماسيون، ولكن باقي ما شراش من عندك. هذا سي ان بروسبي شو اللي قريب يولي ان كليون. Ou le client, c'est une personne qui achète les produits de l'entreprise، يعني هذا ديجا شرا من عندي. كيف ما شفتوا هذا راه غادي بحال واحد الهرم، كيكون سوسبي، يعني باقي ما عرفناش واش غادي يشري ولا لا، ولكن باقي ما درنا معاه حتى شي ريلاسيون كوميرسيال، باقي ما درناش معاه اون ديمارش كوميرسيال. من بعد كيولي ان بروسبي
يعني كنبداو معاه اون ديمارش كوميرسيال اون فوا كنصيفط ليه بوبليسيتي راه كيولي ان بروسبي. من بعد ملي كيعجبو لوفر ديالي وملي كيشري راه كيولي ان كليون. دونك هادو هما لي تيب دو كليون اللي يقدروا يكونوا عندي وحطيناهم في اون بيراميد دي كليون. دابا غادي نشوفوا لو سيكل دو في كليون يعني مده العيش ديال ان كليون مع واحد لونتربريز. دونك هذا هو المبيان او هذه هي لا كورب المنحنى اللي كيعبر ليا على العلاقه ولا على الحياه ديال الكليون مع واحد الشركه. دونك كتبدا من لاكيزيسيون يعني يلا الشركه كتاكيغي داك الكليون يلاه كتجرو عندها. داكوغ. دونك مثلا اول مره غيشري عندها في لاكيزيسيون. داكوغ. من بعد كتجي لا كرواسونس يعني الكليون كيدير معايا علاقه كيعاود يشري عندي ان اوتر برودوي. هادي لا كرواسونس. نورمالمون من بعد لا كرواسونس كتوصل لواحد البيك الكليون كيشري عندي بزاف شويه الكليون كيدير ان ديبار يعني كيمشي. دونك هذا هو لو سيكل دو في ديال كاع لي كليون. راه واخا هذاك السيكل دو في يقدر يختلف من كليون لان اوتر. يقدر واحد الكليون يشري عندي مثلا والديبار يكون لو لوندوما يشري عندي وما يبقاش يرجع من عندي ما تكونش كاع اون كرواسونس. يقدر واحد الكليون يشري عندي في الاول يعاود يشري المره الثانيه ومن بعد يمشي. يقدر واحد الكليون يشري عندي المره الاولى ويبقى يشري عندي بزاف واحد المده ولكن غيجي واحد الوقيته اللي غادي يمشي. سوا هذاك الكليون ما غاديش يبقى عاجبو البرودوي ديالك سوا الكليون يقدر ما يبقاش كاع كيشري داك البرودوي. هنا ضروري ما كيكون ان ديبار كليون. ولكن كاين واحد الفرق في لا فيديليزاسيون. الفيديليزاسيون كتمكنني انني نطول ما امكن لو سيكل دو في كليون. هذا ما كيعنيش ان الكليون il va pas بارتير ما كيعنيش انه ما يكونش ان ديبار كليون ولكن كنحاول نجبد ما امكن لو سيكل دو في كليون. هذا هو الهدف ديال كل شركه لانه ما يمكنش تخلي معاها ان كليون توت لون دو سا في ولكن او موان انها غتخليه معاها اطول مده ممكنه باش بلا فيديليزاسيون. دونك كتكون لاكيزيسيون لا كرواسونس كنديروا ليه دي ديمارش ولا دي بروبوزيسيون باش يكون فيدال لينا. من بعد كيجي ان ديبار. دونك هذه هي مده العيش ديال ان كليون مع اون انتربريز. دابا غادي نشوفوا لا كونيسانس دو كليون. شنو خصني نعرف على لو كليون؟ اول حاجه غنبداو بها هي لا ريلاسيون دابرونتيساج. دونك هاد ريلاسيون دابرونتيساج هذه هي الديفينيسيون ديالها consiste à la mise à jour des informations avec un S sur le client tout au long des échanges avec lui. Ça veut dire خصني ندير الميزاجور يعني نجدد المعلومات ديال الكليون tout au long de la relation معايا. واحد الكليون مثلا شرى عندي وبقى كيشري عندي واحد المده. هذيك المده انا ماشي داير ليه مثلا في الاول اول مره شرى عندي كان سيليباتير من بعد دازت واحد العام ولا مثلا ماغي ولا مجوج شويه غيولوا عنده دي زونفون. هاد المعلومات انا خصني ندير لهم لا ميزاجور باش الكليون نعرف شنو غادي نبروبوزي عليه. دونك هذه هي لا ريلاسيون دابرونتيساج مع لو كليون. باغا نشوفوا لي تيب دانفورماسيون كون دوا افوار سولون لو تيب دو كليون. كاين الكليون انا مثلا كشركه يقدر يكون عندي ان كليون انتربريز يعني البي تو بي او لا لو بي تو سي يكون كليون بارتيكولي. الا كان ان كليون انتربريز خاصني نعرف عليه لا ريزون سوسيال. كنوجد واحد لو فيشي وكنحط فيه هاد المعلومات. لا ريزون سوسيال هو السميه ديال الشركه. مثلا حنا الناس كنقول لك كيلي طون نو يعني شنو سميتك ولكن الشركه ما كنقولوش لو نون دو لونتربريز مي كنقولوا لا ريزون سوسيال دو لونتربريز هي السميه ديالها. كنعرفوا ليها ايضا لا تاي واش كبيره واش متوسطه ولا واش صغيره. لو شيفر دافير ايضا النشاط ديالها لو سيكتور داكتيفيتي. لو بودجي دي زاشا يعني شحال هي كتشري يعني شحال البودجي اللي كتخسر باش كتشري من هذاك البرودوي اللي كنبيع انا. ايضا لو نون دو لانترلوكوتور لانني انا ملي غادي نبغي ندير علاقه مع واحد الشركه راه ما غاديش نمشي نديرها مع الديريكتور جينيرال ديريكتومون غادي نديرها مع الشخص اللي كيتكلف بالشراء بالقسم المشتريات. دونك خاصني نكون عارف لو نون ديال هذيك لا بيرسون اللي مكلفه بلاشا. ايضا خاصني نعرف لا ناتور دي زاشا ديال هذاك الكليون يعني شنو هما نوع المشتريات اللي كيشري كيفاش كيشري واش كيشري بزاف ولا كيشري غير شويه. داكوغ. دونك خاصني نعرف لا ناتور دي زاشا ديال هذيك لونتربريز. دابا غادي نشوفوا لو كا الا كان هذا الكليون بارتيكولي شنو خصني نعرف عليه. خصني نعرف لا سيتوياسيون فاميليال واش عازب اولا متزوج. الا كان مثلا مزوج وعندي دي زونفون راه غنصيفط ليه دي زوفر مثلا اللي كيناسبوا داك الفتره مثلا ديال الدخول المدرسي. الا كنت كنبيع شي حاجه كتوالم ديك الفتره. دونك انا خصني نكون عارف السيتوياسيون فاميليال ديال لو كليون. لو نومبر دونفون
ايضا لادريس بوستال واش كاين في المدينه ديالي ولا بعيد. داكوغ، الا مثلا كنت اورغانيزي واحد ليفينمون، الا كان هو في واحد المدينه بعيده ما غاديش نصيفط ليه انفيتاسيون، ولكن الا كان في المدينه ديالي راه غنصيفط ليه انفيتاسيون باش يجي يحضر هذاك ليفينمون. ايضا لو ريفونو، يعني شحال المدخول ديالو تقريبا، لاج واش كبير او لا صغير او لا فئه عمريه متوسطه، لو نيميرو دو تليفون، ايضا لا ناتور دي برودوي اشتي، شنو هو نوع المنتوجات اللي كيشريها هذاك لو كليون، واش بعد كام ولا اود كام ولا موين كام. دونك هادو هما المعلومات اللي خاصني نعرف كو سا سوا على الكليون من يكون انتربريز او لا بالنسبه للكليون بارتيكولي. دابا غادي ندوزو لي زيتاب دو بروسبكسيون. لا بروسبكسيون هي كنقلب على لي كليون، بحال نجيب لي كليون الشركه، كندير لاكيزيسيون دو نوفو كليون. اول ايتاب كندير في لا بروسبكسيون هي جو دوا بريباري la préparation du fichier base de données BDD، كتعني base de données، يعني واحد لا باز فيها المعلومات على دوك لي كليون اللي انا باغي ندير لهم لا بروسبكسيون. انا ماشي غادي نبدا ندير البروسبكسيون عشوائيا، خاصني نوجد الباز دو دوني. اش غيكون فيها؟ يكونوا فيها هاد لي زانفورماسيون هادو باش نكون عارف انا داك الكليون ولا البروسبي اللي غادي نبيع ليه شكون هو وشنو كيعجبو وشحال يقدر يشري وشنو ما يقدرش يشري. دونك اول حاجه كندير في لا بروسبكسيون هي كنوجد اون باز دو دوني. من بعد كندير ليلابوراسيون دو لا بروبوزيسيون كوميرسيال. باش تبيع ان برودوي راه ما غتقولش ليه الو السلام عليكم غنبيع لك هذا البرودوي، نو، خصك توجد واحد لا بروبوزيسيون كوميرسيال تكون مزيانه وتكون مقنعه بحال واحد لارغومونتير باش تبيع هذاك لو برودوي. من بعد ما غاديش نجي نيشان وندوي مع الكليون، خصني نصيفط ليه ان ايميل، لانه باش نجي نيشان ونعيط للكليون نقول ليه واش غتشري عندي ان برودوي راه ما غاديش يقدر يعرفك، يعني يقدر ما يبغيش. ولكن الا انت ديجا صيفطتي ليه واحد الايميل على الاقل غتكون عنده واحد الفكره على شنو انت وشنو هي الشركه ديالتك. داكوغ، من بعد ملي كندير لونفوا دي ايميل كندير لا بريز دو رونديفو. نقدر نديرها ايضا باغ ايميل ولا باغ تليفون ولا انفيتي الكليون يجي عندي الشركه ديالي انا نمشي نديبلاصا عند الكليون. دونك هادو هما لي زيتاب دو بروسبكسيون. دونك هنا غادي نكونوا سالينا لا بارتي ديال لو كليون، شفنا فيها تيب ديال الكليون لا بيراميد، شفنا فيها ايضا يعني شنو هما لي زيتاب اللي كيدوز منهم لو كليون توت او لون دو لا ريلاسيون مع واحد الشركه، ايضا شنو هما المعلومات اللي خصني نكون عارف على الكليون ديالي كو سا سوا بالنسبه لان كليون انتربريز ولا ان كليون بارتيكولير. وشفنا لي 4 ايتاب دو بروسبكسيون. غتبقى لينا لا فالور كليون كيف ما قلت لكم، غادي نشوفوها في الفيديو القادم ان شاء الله مع واحد التمرين. ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.